السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في طبخ فيلالي. اليوم جيتكم بالفراخ ان شاء الله اللي هو الحمام. بغيت نعمر راه بعدا في سابق لي ودرتهم باللحم، دابا بغيت نديرهم بالكفته. عندي العطريه، عندي معلقه صغيرة ديال الكمون، عندي ملحة على حسب الذوق، عندي معلقه صغيرة ديال التحميره، عندي نص معلقه ديال البزار، عندي معلقه صغيرة ديال القزبر يابس، عندي معلقه صغيرة ديال سكينجبير، عندي نص معلقه ديال راس الحانوت، عندي معلقه صغيرة ديال حميره حارة، فلفله حارة. داكشي كنبغيو حنايا الحار، اللي ما تيبغيش الحار ما يديرهاش. كامل ولا ما عرفاش ذكرتو معكم ولا، المهم معلقه صغيرة. عندي بصله moyenne، عندي ربعه كبيرة د الكفتة، عندي الزيت نص كاس مخلطه زيت الرومية وزيت العود، عندي البيضات 9 د البيضات لحقاش عندي الحمام صغير. بسم الله. كتسبقوا هكا البصله، كتزيدوا عليها التوابل، كتخلطوهم حتى كينسجموا باش ما يتكورلكوش العطريه مع البيض. كتسبقوا البصله والعطريه والزيت، كتخلطوهم حتى كينسجموا، عاد كديروا البيض. ومن طبيعة الحال نزيدوا الكفتة. بسم الله بسم الله. مع الحمام عندي صغير وقيله كاع هاد البيض وغادي يجيهم يمكن بزاف. مازالين غير فريخات صغار. واخا شاركتهم معاكم، بغيت حتى هادو عاود نشاركهم تاني معاكم. الملحة كما قلت لكم على حسب الذوق. كاين اللي ما دارلهمش الكفتة ولا بغى يدير لهم عين البيض، كدير لهم شوية الشحمه الا كانت عندك طرية، ولكن الصراحة كتصرعهم الكفتة، كيصرعهم سميتو الكفتة هي اللي كتشد لهم داك البيض، ما تيسيلوش ملي كديرهم يفوروا. كاين اللي كيحشيهم في الفران، كديري papier aluminium كتلويهم فيهم وكتحشيهم في الفران، كتخليهم واحد الساعة، كتنقصي الفران وتخليهم الفوق حتى كيطيبوا وكيتحمروا. بسم الله. ندير البيض. بسم الله. نحركو عاود هكايا حتى كينسجم. كديروهم الا عندكم شي دواز كدوزوهم مع الكفتة، راه ما اللحم مفروم ماشي بحال اللحيمات هكا مقطعين. كديري الا عندك شي دواز هكا تديريه لهم في الفم ديالهم وكدوزي. ما عندكش كديري قرعه بالمناضه ولا قرعه ديال الماء وكتقطعيها وكدوزي بها هذا الخليط هذا. نوجدوا الخيط باش كنحزموهم. بالنسبة هكا اللي كيقادهم، اللي يعرف يقادهم يصفقهم هكا، تيفسخ لهم الجلدة على من العظم باش كتهز العمارة. حتى الا تقب كتخيطوهم، ما كاين حتى مشكل، كتخيطيهم باش ما تخرجكش العمارة. نوجد الخيط. بسم الله. نبداو في هذا. ها هو هذا انايا راه مع صغير وضعيف، ها هو دابا فاش راني خايطة، ها الخيط ها هو، ها. تقطع ليا في الكتف ديالو، خيطتو باش يهز ليا العمارة وما يبقاش يخرج ليا ملي نديرهم يفوروا، حيت انايا ما غاديش نحشيهم في الفران، نديرهم في هذا. بسم الله. ما كاين تبارك الله هذوك البلديين عاد احسن من الروميين، كيكونوا كبار، كيكون عندهم هذا الكركور، هذا هو اللي تيهز العماره، هذا الفم ديالهم فاش راني كنعمرو الا كان طويل. الروميين كيكونوا قصار. وما غادي نخليه هنايا شوية باش ما يعمرش بزاف يفيض. نعقدو عاود بالخيط الفم ديالو. بالنسبة الا بغيتو ديروهم في الكسكاس، الا بغيتوهم زعما الا فاضو ما تغطيوهمش نتوما دايرينهم في الكسكاس باش ما يطرطقوش ليكم، حقاش ملي تغطيوهم حتى يطرطقوا، كتخليهم يبقاو يفوروا حتى كيشدوا راسهم وكتقلبوا فيهم. منين كتحسوا بهم طابو ولا خصهم غير شوية كتمشي تخشيهم في هذا، كدهنيهم هكا بزويته ولا ها نتوما صغيورين الفريخات ما كبارش بزاف، كتخشيهم في لاطاكا وكدهنيهم وكتخليهم تيكملوا نيت طيابهم في الفران، داك شوية اللي بقى كيكملوا. ها بالنسبة اللي ما بغاهمش يفيضوا له يبقاو الا قطروا شي بيض ولا شي حاجة كديريهم هكا في الميكا. واخا راه الميكا نقولوا ما صحياش، ولكن غير كنوريكم زعما في حاله ما كاع الا خرجت سميتو كديري هكا في الميكا، كديريهم غير هكا وكتحطيهم يفوروا في الكسكاس. غنحط هذا بسم الله. انا عمرت معكم هذا ونخليكم ان شاء الله حتى طبق التقديم ان شاء الله حتى يوجدوا معنا الحمام. ها هو البنات منين وجدوا لنا الفراخ ديالنا، جاو زوينين وجاو طريين مع صغارين، وهذا مازالين هشاش. كنتمناو ان يعجبكم وتدعمونا وديروا لنا like، ديروا لنا commentaire زوين، ونخليكم ان شاء الله الى الفيديو القادم.